أنا دليمي وارفع الراس عالي، يشهد لنا الميدان يوم القتالي. دليمي ولا نادى راعي الفخر، نهد صروح نزلزل جبالي. ما تعودنا في يوم نعيش بوطا أحرار ومسكنا بروس العوالي. الدليم هي قبيلة عراقية كبيرة تقع في أعالي وغرب الفرات بالعراق، وكانت محافظة الأنبار تسمى باسمهم قبل قيام ثورة تموز عام 1968. تتواجد قبيلة الدليم بالعراق وفي محافظة الأنبار تحديدا، وفي محافظة بغداد ومحافظات بابل وواسط وصلاح الدين وديالى والموصل والبوكمال في سوريا. تتكون قبيلة الدليم من مجموعة عشائر، والذين ينتمون لقبيلة الدليم غالبا يلقبون بأسماء عشائرهم أو باسم الدليمي. تنقسم قبيلة الدليم إلى فرعين رئيسيين، البرديني والمحامدة، وينتمون أغلب الدليم إلى آل برديني ثم المحامدة. يذكر المؤرخ العراقي محمد بن حمد البسام التميمي عام 1831 أن الدليم ينقسمون إلى 4 فرق، وهم آل برديني وآل بو فهد وآل بو علوان والمحامدة. يتحدث المستشرق الألماني ماكس فون أوبنهايم عن قبيلة الدليم يقول: الدليم هي القبيلة الأقوى بين قبائل زبيد الثلاث، بل إنها القبيلة الأقوى في القسم الجنوبي من الجزيرة. يعيش ربع أعضاء الدليم كبدو رحل، أما الباقون فمستقرون، وهم بين الدليم البدو والدليم الفلاحين الذين يتعاطون الزراعة. والمستقر الرئيسي للقبيلة هو الرمادي على نهر الفرات. سكن الدليم بالأصل قرب القائم، لكن حروبهم مع العقيدات في القرن ال18 جعلتهم يهاجرون شرقا حتى وصلوا إلى الفلوجة. تتكون الدليم بالأصل من 4 عشائر، هم البو علوان والبو فهد والبرديني والمحامدة. انضم إلى اتحادهم البو عيسى والجميلة اللتان كانتا تسكنان جنوب الفلوجة، فكان هذا التغير الوحيد الذي أصاب تركيبة القبيلة. والملاحظ أن أعداد البرديني زادت منذ ذلك الحين كثيرا بشكل كبير بالمقارنة مع العشائر الأخرى، جعلتها تتخطى إطارها كعشيرة. يمارس البوذياب حردان العيثة ومطلق الشاوي سلطتهما على الضفة اليسرى من النهر، ويحكم علي بن سليمان البكر من البو عساف الضفة اليمنى، وينتمي هؤلاء الثلاثة جميعهم إلى البرديني. يسكن الدليم المستقرون ضفتي نهر الفرات بين هيت والفلوجة، ويتخطون هذا المكان، وهم يبيعون منتجات اقتصادهم الزراعية في هيت وبغداد والمدن الشامية. أما الدليم البدو الرحل مربو أغنام في معظمهم، فهم يسكنون ويمتلكون منطقة واسعة توسعت كثيرا بعد خروج قبيلة العبيد من الجزيرة، وذلك في عام 1815، والتي تبدأ من عانة وتتجاوز في الشرق خط سامراء الفلوجة، والتي تصل في الشمال إلى المناطق الحضرية. في الربيع يخيم الدليم الرحل في الصحراء السورية أيضا. ثمة عداوة بين الدليم وشمر التي تجتاز منطقة الجزيرة في الربيع والخريف، لكنها متحالفة بالمقابل مع العمارة النزه الذي لهم حق الرعي في مناطقهم. يحكم الدليم الشيخ علي بن سليمان البكر، أعظم شيوخ الدليم نفوذا منذ فترة ما قبل الحرب، وهو بعكس أبيه حرص على عدم تحدي السلطات أيا كانت. انفرد الشيخ حردان العيثة بإثارة المتاعب في وجه الإنجليز. أما نجرس بن قعود شيخ البو نمر فبقي داعم وموالي للأتراك العثمانيين حتى نهاية الحرب، مع أنه كان ألد أعدائهم في الماضي. تفرعات دليم: خميس الثامر وهو جد المحامدة، فهد الجاسم المحمد وهو جد البو فهد، علوان الجاسم المحمد وهو جد البو علوان، رديني بن محمد الجاسم، نمر الرديني وهو جد البو نمر والبو محل والبسودة، سالم الرديني وهو جد البعلي الجاسم، سليم الرديني وهو جد البو سليم، عساف الرديني وهو جد البو جليب. ملاحظة: يقال إن قسم من قبائل البو فهد ينحدرون من قبيلة شمر نسبا، ولكنهم تاريخيا جزء من التجمع المسمى بالدليم، ولا يعرف يقينا متى كانت قبيلة البو فهد جزء من تجمع شمر ومتى انفصلت عنهم. فالسجلات والكتب التاريخية لا تذكر البو فهد إلا كجزء من تجمع الدليم، وتقطن البو فهد وسط قبائل الدليم. وأرض البو فهد بالأصل كانت تقطن عليها قبيلة شمرية تسمى الشجيرية، وقد حاربتهم البو فهد والدليم وحلوا مكانهم. أما البو علوان لم يذكروا في الكتب القديمة أو الحديثة إلا كجزء من الدليم.
وقد قام الباحث في العلم الجيني عمار العاني بأخذ عينات لأفراد من قبيلة الدليم والبو فهد والبو علوان والبو فراج، وتبين أن جميعهم ينتمون لنفس السلالة الجينية R1A، مما يؤكد أن جميعهم قبيلة واحدة، وبالتالي استحالة انتسابهم لقبيلة شمر. وربما من تبقى من قبيلة الشجيرية الشمرية تحالف وانصهر ضمن قبيلة البو فهد، وكان هذا السبب في ظهور النسب الشمري. الدليم بالأصل كانوا أهل بادية وترحال. يسكن الدليم الرحل ما بين الفلوجة والقائم، وفي الربيع يخيم الدليم البدو الرحل في الصحراء السورية. أما الدليم المستقرون فهم يسكنون ما بين الرمادي والقائم على ضفتي نهر الفرات. في القرن ال18 بدأت عشائر الدليم المستقرة بالهجرة نحو الشرق حتى وصلوا إلى جنوب بغداد. لم تكن للدولة العثمانية سيطرة فعلية على أغلب أراضيهم. ازدهرت مناطق هذه القبيلة في القرن ال18، وتواصلت هجرتها واستيطانها للمناطق الزراعية والرعوية على ضفاف دجلة والفرات، وسيطرت على المناطق وأخضعت القبائل الأخرى في المنطقة، وتحالفت معها القبائل المحيطة. آنذاك أغلب عشائر قبيلة الدليم اعتبرت مسلحة جيدا، وقد عرف عن عشائر الدليم أنهم ذو مهارات قتالية جيدة ضد القبائل الأخرى وضد القوات العثمانية. كل عام عندما تقوم القوات العثمانية بشن الهجمات على العشائر العراقية من أجل سحق قوة العشائر، في أغلب الأحيان فشلت القوات العثمانية بالسيطرة على قبائل الدليم. أثناء الحرب العالمية الأولى احتل الجيش العثماني بعض المدن في لواء الدليم، مستغل انشغال عشائر الدليم بقتال قبائل أخرى على حدود حصيبة. بالرغم من ذلك، عندما غزت القوات البريطانية العراق، ساعد الدليميون العثمانيون في قتالهم ضد البريطانيين. العديد من عشائر الدليم التي لا زالت أراضيها محتلة من قبل العثمانيين استمروا بدعم العثمانيين حتى احتلت أرضهم من قبل البريطانيين، خصوصا عشائر النمر من قبيلة الدليم. ويقدر عدد أفراد الدليم اليوم على الأقل بحدود 500,000 إلى 1,000,000 نسمة في الأنبار وبابل وبغداد وديالى والموصل وعموم العراق. يتواجد الدليم في محافظة الأنبار، وخصوصا في الرمادي المستقر الرئيسي للقبيلة، ويبلغ عدد سكانها 900,000 نسمة. وفي قضاء الفلوجة يشكل عشائر الدليم جزء كبير من السكان، ويبلغ عدد سكانها 700,000 نسمة. وفي قضاء هيت تنتشر عشائر كثيرة من الدليم، وكذلك سائر مدن الأنبار كالقائم والرطبة وحديثة والخالدية والحبانية والكرابلة وسائر العراق. كان لأبناء عشائر المنطقة الغربية دور كبير في نشأة الدولة العراقية، وساهموا كثيرا في ترسيخ استقرار الوضع الاقتصادي والسياسي وظهور مؤسسات الدولة الحديثة من وزارات ومؤسسات خدمية ودوائر أخرى، خصوصا أثناء العهد الملكي وأثناء حكم الرئيس العراقي عبد السلام عارف الجميلي، وهو الذي يعود لقبيلة الجميلة المتحالفة مع الدليم. زار الملك فيصل قبيلة الدليم في 31 من يوليو عام 1921، وقد استقبله الشيخ علي السليمان وشيوخ القبيلة والآلاف من الأشخاص من قبيلة الدليم. وقام شيوخ قبيلة الدليم مبايعة فيصل ملكا على العراق. إن مشيخة عشائر الدليم منحصرة في بيتين: بيت الشيخ علي سليمان من عشيرة البو عساف البرديني، وبيت الشيخ مشحن الحردان العيثة من عشيرة البو ذياب البرديني. عشائر الدليم كثيرة، ولكن ينتمي أغلب الدليم لفرعين رئيسيين هم آل برديني والمحامدة، وتكاد تنحصر عشائر الدليم فيما يلي: أولا دليم البرديني، هم البو عساف والبو خليفة والبو مرعي والبو هزيم والبو فراج والبو علي الجاسم والبو جابر والبو عبيد والبو ريشة والبو ذياب والبو عيثة والبو نمر والبو سودة والبو محل والبو جليب والبو بالي والملاحمة والكرابلة والحلابسة. ثانيا المحامدة، وهم الجريسات والفلاحات والسلمان والبو خميس والبو عزام والبو سليم والبو خالد والبو شهاب والمصالحة والبو علو والبو فهد. يبلغ عدد عشائر المحامدة نحو 18 عشيرة، وهي الشيحة والجريسات والفلاحات والسلمان والرعود والمصالحة والبو عزام والبو شهاب والبو ذياب والبو ذويب والطعمة والجحاليون والبو كريفع والملك والبو عكاش الخضر والبو خميس ودليم الخضر.
أما العشائر المتحالفة مع الدليم في منطقة الأنبار هي الجميلة والبعيسة وزوبع وعنزة والغرير والبوشعبان وقراغول والجبور والعبيد والجنابيين والعقيدات والمعاضيد. عرفت الأنبار باسم لواء الدليم نسبة إلى تمركز قبيلة الدليم في هذه المنطقة، وقبل ذلك عرفت باسم سنجق الدليم. قامت السلطات العثمانية بتعيين الشيخ عيثة بن حمد الدياب حاكم على إقليم الدليم في عام 1705. بقي شيوخ البوذياب العيثة من عشيرة البورديني يحكمون الدليم لمدة 200 عام، ثم انتقل حكم الدليم القبيلة والأرض لشيوخ البوعساف من عشيرة البورديني الدليم. كانت منطقة الدليم تاريخيا تتمتع بالاستقلالية، وكان شيخ الدليم حاكم لواء الدليم يلقب بالأمير، وتتبعه كافة عشائر الدليم في حالة السلم والحرب. زار الملك فيصل الأول قبيلة الدليم في 31 من يوليو عام 1921، وقد استقبله الشيخ علي السليمان أمير الدليم و60 شيخ من شيوخ القبيلة و6000 شخص من قبيلة الدليم. وقام شيوخ قبيلة الدليم بمبايعة فيصل ملكا على العراق. كان هذا اللقاء بمثابة استفتاء تقرير المصير، وحاليا أميرها هو كبير بيت علي السليمان. وفي الختام لكم مني أطيب الأمنيات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.